اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. جمعه مباركة. la vidéo تاع اليوم عند محل MTH العلمه الغني عن التعريف. المحل ديما في العلمه في حي بلعلى، en face حنا نقولها المكتبة l'orange، en face المكتبة l'orange. راح نخلي لكم الفيديو، يعني العنوان على برا. شوفوا المحل راهم داير تفريغ شامل، اكيد نهاية الموسم، قش الصيف كامل، سلعة الصيف كامل عليها تخفيضات كبيرة. ما كاين المحل كيما راه ما عندوش حاجة فوق 100,000 ابدا، من 100 وهبط. سما الروبيت تاع العيد الكبير اللي حطيت لكم كانوا يديروا 250، راهم ال solde غير ب 100. سما راهو liquider تفريغ المحل، لان الموسم تاع الصيف presque راهو قريب يخلص. وايضا العروضات توالم بزاف بزاف العرائس. اللي تعرفوا عروس هذيك ت partager لها la vidéo هذا، لانه ممكن تستفاد جدا جدا جدا، خاصة في الملابس هذو الداخلية والنويزات، الامورات هذو الملاح، هذو غاليين يعني تاع مصر، ديما اسعارهم فوق 200، راهم solde كامل ب 100 وكاين قل من 100. مع la vidéo راح نخلي لكم التفاصيل كاملة، واهم حاجة انه كاينه surprise وكاينه طنبوله وكاينه مسابقات، وحاجنا جو المسابقات. هذه واجهه المحل على برا، MTH العلمه. حخليكم ايضا صفحتهم فيسبوك، تابعوهم، لانه كل يومين كل ثلاثة كاين سلعه جديدة وكاين عروض جديدة. انا ما نقدرش نصور لكم ديما، ولكن نصور لكم دوريا، لكن نتوما تبعوهم في la page راح تلقاو جديد تاعهم. هذه هي المكتبة، راهم en face ليها بالضبط. شوف راهم كاتبين على برا كل شيء ب100,000، ما كاينش حاجة فوق 100، من 100 وهبط، 170، 60، 40، 30، 10,000، 15,000. كاين عفايس بزاف بزاف مليح. المحل هذا رائع، يعني عرض خاص للعرائس. نتمنى la vidéo ذا ت partager وه لاي عروس تعرفوها مخطوبه، لانه راح يعجبوها بزاف الملابس الداخلية والروبيت البيجامات بالاسعار هذه، وراح توفر بزاف الميزانية تاع الجهاز تاعها ولا كي راهي تشور في روحها. هذا ما كان. شوفوا كاين les bustiers 5 ب100، 4 ب100، 3 ب100، 2 ب100، بيجامات ب60، ب70، 2 ب100. كاين يعني عجب الانواع، دوك نشرح لكم كل شيء بالتفصيل. ايضا كاينه مسابقة، المسابقة هذه قرعه يعني طنبوله يربحوا فيها 4 من الناس. 14 سبتمبر نديروا السحب live، 4 من الناس. الاول يدي 2 ملايين، الثاني يدي 1.5 مليون، الثالث يدي 1 مليون، والرابع يدي 500,000. حبينا نديروهم، يعني صاحب المحل حب يديرهم نقد، ما حبش يشريهم cadeau ات باش الناس تشريهم واش تحب، كل واحدة تشري اللي في خاطرها وخلاص. ايضا وشنو هذا ما كان. باقي التفاصيل تاع الاسعار وال détails وكل تفاصيل راح نتبعوها معايا في la vidéo. ان شاء الله la vidéo يكون خفيف ظريف عليكم. ما تنساوش اذا عجبكم la vidéo كثروا من اعجبني واشتركوا في القناة و partagez la vidéo. اهم حاجة abonnez في la page تاعهم اللي حنخلي لكم في صندوق الوصف، لانه السلعة راهي كل 3 ايام يحطوا كما نقولوا سلعه جديدة وموديلات جدد وكل شيء. العرض هذا يبدا غدا السبت ان شاء الله، يبدا ال solde وتفريغ السلع هذا شامل. يعني نتمنى اي وحده تروح ما تنساوش تشاركوا، اي وحده تشري فوق 200 فعندها الحق انه تشارك في هذه الطنبوله. ها هي الطنبوله، الطنبوله هذه كيفاش؟ اللي تشري ب 200,000 عندها الحق انه تحط ticket، اللي تشري ب 400 تحط زوج ticket ات، اللي تشري ب 600 تحط ثلاث ticket ات، اللي تشري ب1 مليون تحط خمس ticket ات. وهي رايحة السحب راح يكون 14 سبتمبر. شوفوا الجوائز هذه المرة حبينا يعني نديروهم نقدا، محل حب يعطيكم صوارد، نتوما دبر راسكم واش تشريو بها. الفائز الاول عنده 2 ملايين، الفائز الثاني عنده 1.5 مليون، الفائز الثالث عنده 1 مليون، الفائز الرابع عنده 500. من الغد تقدروا تجيو تشريو تحطوا ticket، و14 سبتمبر راح تكون القرعة بث مباشر ونجبدوا. يعني الجوائز راهي قيمة، 2 ملايين، 1.5 مليون، 1.5 مليون. بسم الله. شوفوا المحل كاملا كما راكم تشوفين، ما كانش حاجة اغلى من 100,000، ما كانش. سما اغلى حاجة في المحل هي 100,000 وهبط. مثلا كيما الروبيت هذو demi-manches تاع صيف دوامي عادي، هذو راهم ب100,000. كاين les tailles وكاين الحوايج اللي فيهم standard. هذو كامل les modèles كامل اللي راكم تشوفوا فيهم راهم ب100. انا يعني فضلت في اول فيديو نحط لكم الصور تاع الموديلات، لانه الصور تبان كي يبدو معلقين هكذا ما يمدوش حقهم خلاص. هذو ايضا راهم ب100,000. هذا يعني بالنسبة لي احسن عرض هذو الروبيت، لانه كانوا ب250، راهم ب250، وكاين موديل ب195، راهم رجعوا غير ب100,000 فقط. فيهم les tailles، فيهم les couleurs، robe تهبل يعني demi-manche trois quarts مستورة بال dentelle بال tulle، هايلة يعني. شوفوا واش باهيه، كل الالوان متوفرة فيها. حتى هذا الموديل لا تتذكروا كيما اللي شريتها في العيد الكبير انا كانت ب145، راهي ب100,000 فقط بالالوان كامل. فيها les tailles ايضا هذه. كاين هذو ايضا الموديلات هذو ب100. هذو اللي يحب style هذا راهم نفس الصور تاع biseau هكذا، هادو ثاني راهم ب100. هادو biseau biseau كاين هكذا ب100. هذو كي تشريو حبه بالحبه 85، كي تشريو زوج ب150. يعني ما كانش حاجة فوق 100، ما كانش. يعني هادو 100، هادو 100. شوفوا هذه واش باهيه، هذه هايلة فصالتها ما شاء الله. كاينه هذه ب100، كاينه هكذا 85، وكي تشري زوج ب150. شوف كيفاش جاية، جاية simple، فيها هكذا ميكي هنايا. كاينه هذه هكذا 85. كاين بيجامات هكذا، بيجاما شورت ب65، يجي هكذا tricot demi-manches ومعاه شورت. وكاين ايضا بالنسبة لهادو، هادو راهم اسعارهم غاليين جدا جدا، عادة يعني يكونوا فوق 200 ديما. هادو كامل راهم solde ب100 باي نوع حابين، وكاين اللي فيهم les tailles وكاين فيهم كاين standard. شوفوا نظن في الصور راهم في اول la vidéo بانوا لكم احسن يعني، لكن زيدوا شوفوهم هنا باش نفس كيما راهم في التصويره كيما راهم لداخل. هادو كامل ميزات منا ب100,000. وكاين الموديلات، كاين الموديلات هادو هكذا منا زوج ب100، هادو زوج ب100. هادو اللي كانوا ب65، ب75. كي تشري زوج تسلكي 100، كي تشري بالحبه تسلكي 60,000. ها وكاين هكذا ثلاث حبات ب100، كي تشري بالحبه ب45. المهم كلشي راه مكتوب ديما ديما، يعني كلشي مكتوب. ال capri كانوا زوج ب100، رجعوا ثلاثة ب100. هادو منا هكذا ب65، كي تشري زوج حبات ب110. كهذا السعر القديم. السعر الحالي ولاو زوج حبات ب100، سما ولات اغلى حاجة 100. يعني كي تشري زوج ماشي كي تشري واحد فقط. les modèles كامل كاينين، les tailles كامل متوفرين، حتى اللي خاصين بالرضاعه راهم متوفرين بكل انواعهم. هذو بيجامات ثاني راهم ب100. هذه بيجامه باهيه تهبل تهبل، هذه كانت ب95 صورتها لكم من قبل، الان راهي ب65 solde. pantacourt ولا liquette تاعها مريحه جدا في اللبسه، يعني راح تعجبكم بزاف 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 لانه عندي كيفها. كاينه ايضا هذه هكذا راهي ب100. بالنسبة للعرايس اللي يقضيو قشهم بارطاجيو لهم la vidéo هذا ممكن يفيدهم. كاينه هذه جاي تريكو ومعاه fuseau ب100 بكل الالوان فيه. كاين هكذا واحدة ب65، وكي تشريو زوج ب120. كاين هذه صفراء ولات ب45 فقط. بيجاما شورت هذه راهي ب100. هادو les bustiers النوعية هذه زوج ب100، هادو من احسن يعني النوعيات، وكاين ارخص. شوفوا هادو كامل بانواعهم، les pulls وحدهم تاع دار تقدروا تنسقوهم مع pantacourt مع اي حاجة في الدار وخلاص، ولا في sport اللي يلعبوا sport في les salles de sport، هادو مناسبين جدا. هادو راهم 4 ب100، كانوا زوج ب100 رجعوا 4 ب100. تشريو 4 تريكوات تسلكوا 100,000، كي تشريو بالواحد تسلكوا 35,000. كاين هادو الموديلات رجعوا ب60,000. ها شوفوا واش باهيين هادو تاع دار صيافي يعني. كاين ايضا هذه ب60 تقريبا، كلش فيه كل الالوان. شوفوا فقط ملاحظة يعني نبهكم لها، انه هذه السلعة راهي كل كما نقولوا كل يومين تلقاو سلعه جديدة، كل يومين يزيدوا يجيبوا سلعه جديدة. انا ما نقدرش كل يومين ندير لهم فيديو، انا نقدر نذكركم من ذاك مرة في الشهرين ولا مرة في 3 شهور نذكركم بالمحل ولا بالسلع ولا بال solde المتوفر. نتوما تبعوا la page تاعهم فيسبوك ولا تقربوا المحل راح تلقاو كل الاسعار وكل السلع جديدة. سما اليوم انا صورت لكم الشيء اللي راهو حاضر والشيء اللي راهو solde في الاسبوع هذا. شوفوا ايضا الروبه هذه واش باهيه، هذه راهي ب90، كي تشريو زوج تسلكوا 160. كاينه هذه ب85، كاين روبيز هكذا demi-manches ب100، كاين هذه ب100، كاين هذا شوف جابادور هكذا اللي كاتو السروال تاعها، هذه راهي ب100، فيها بزاف بزاف les motifs. شوفوا دوكا الملابس هادو هكذا، هادو كي تشريو 3 ب58، كلشي راه مكتوب فقط راني نقرا لكم. ها 3 ب58، 58 نفس الشيء، هادو كي تشريو 3 ب58. كاين الموديلات هادو تاع 3 ب40، هادو كامل موديل 3 ب40. كاين هادو زوج ب45، كاين 3 ب45. كاين هذا الموديل تاع الدونتيل حبه ب60، وكي تشريو زوج تسلكو 100. كاين la gaine، كاين تاع الكرش، كاين تاع المناطق تاع الجسم كامل بانواعهم، ب les tailles تاعهم وب les marques. سما كاينه رخيصة بزاف وكاينه الغالية 60 70 80 100، كاين les marques انواع بزاف بزاف. شوفوا هام هكذا نظن ملبوسين يبانوا احسن. بيجامه هذه عجبتني بزاف بزاف باهيه يعني ما شاء الله، وهذه هايلة، هذه ننصحكم بها تاع 65 روعه يعني. وكاين هكذا شوفوا. ايضا بلا ما ننسى هذو البيجامات ب75 ولات روبه هكذا 3 كار، بالنسبة للحوامل المقبلات على الولاده، surtout مع الصيف سخانه. هذه راهي ب75. كاين هذا الموديل بالذرعين، هذا قطني شوي صيفي وخريفي، هذا يصلحوا للخريف. هذو ايضا ب75. كاين الروبه هذه ب75، هكذا ب75. شوفوا، راني نحاول يعني نعسلكم كل شيء، ما ننسى حتى article. وزيدوا دخلوا la page تلقاهم حاطين كلش كلش. شوفوا البيجامات هذو باهيين، هايلة جاية هكذا jogging وتاعها. هذه راهي ب100. كاين ايضا هكذا تاع الشورت ب100. les bustiers متوفر العرض، كاين تاع زوج ب80 والواحد ب45. كاين كيما نقولوا الموديل هذا تاع الحبة ب60 وزوج ب100، هادو زوج حبات ايضا ب100. وكاين اللي خمس حبات ب100. تعرف شنو خمس حبات؟ تسمى تشري خمسة bustiers مثلا، العروس تقضي في قشها، تشري خمسة اي لون حبه من هادو كامل، اي موديل، اي taille، راهم ب les tailles، خمسة ب100. هادو ايضا خمسة ب100 les modèles هادو. شوفوا شباهين هادو، خمسة ب100، يعني ولا السعر رمزي جدا، تسمى شغل الواحد يطيح ب20,000. شوفوا هذا الثاني مشبه، هذا ما على باليش سعره، عجبني ماهوش مكتوب سعره هذا. شوفوا كاين هكذا 85. هذو راني هدرت لكم عليهم. ما تنساوش المشاركة في الطنبوله، يعني ماشي تشري وتنساو، لازم اللي تشري ب200 عندها الحق، لازم سما فوق 200، اللي تشري ب200 عندها الحق تحط ticket، اللي تشري ب400 عندها الحق زوج تيكيات، 600 ثلاث تيكيات وهي رايحة. السحب راح يكون نهار 14 سبتمبر. شوفوا الجوائز، 2 ملايين، 1.5 مليون، 1.5 مليون، سما فيها ربعه، اللي ربحت من ربعه هذو يا سعدها. بلا ما ننسى بلي كاين الفيزوات، الحوايج هذوك الداخلية كاينين بكل انواعهم، les shorts وحده متوفرين، les tailles الكبار كاينين في الروب هذو تاع 3 كار، كاين les tailles الكبار اللي تحب يعني. شوفوا هذو ثاني مشبهين، راهم بكل انواعهم متوفرين. كاينه هكذا، كاين هذو تاع الدونتيل، هذو الحبة ب60 وكي تشري بزوج تسلكو 100 يعني. شوفوا هذو صيفيين تاع دار، pantacourt، هذو تقدروا تنسقوهم مع التريكوات اللي ربعة ب100. شوف كاين نفس الموديلات تاع التريكوات في دوك تاع ربعة ب100، تهزوا من ثم وتزيدوا تنسقوا مع les pantacourts هذو وتخرجوا بيجامات هايلين يعني. هذا ما كان، نتمنى la vidéo تاع اليوم عجبكم، وكما وصيتكم ما تتكلوش غير عليا، انا نادرا يعني وين نصور ما نقدرش ديما نلقى اسئلة روزا زيدينا دينا بيجامات، روزا ملابس داخلية، لا غالب يعني سما وقتي منظم. بصح ديما ناكد عليكم انكم تطلعوا عليهم في les pages تاعهم، تبعوا جديد تاعهم، راهم يديروا live، يحطوا السلع جديدة، يحطوا الصور، يحطوا العروض. خاصة دوك بما انه كاينه طنبوله، سما كي تجي تشري ب200,000 عندك فرصة انه تربحي 2 ملايين، حاجة مليحة. طبعا كي تعودي محتاجه هذيك الحاجة، مش راح تشريها فقط وطيشيها. شوفوا ايضا الروبيت demi-manches، ها خاصة للعرائس اللي راهم يقضيو في قشهم، ممكن يولموهم جدا الموديلات هذو simple وسعرهم رخيص 100,000 فقط. شوفوا كاين هكذا 3 كار، هذو صحاب les tailles كبار، هاد الموديلات راهم لصحاب les tailles كبار، مقاسات كبيرة، ها مكتوب لي هذا راهو ب100,000. وكاين ثاني هكذا قطعه واحدة ب100. المحل كما قلت لكم راهو في حي بالعلا في العلمه، en face كما نقولوا حنا المكتبة l'orange، نقولوا لها المكتبة l'orange، en face ليها بالضبط. محل يخدم ديما من السبت الخميس الجمعة ما يخدموش، يفتح كما نقولوا من 8:30 تاع الصباح حتى لبعد العصر راح تلقاوه فاتح.